هنعمل ايه؟ هنعمل عصير الجلاب. عندي هنا عناب، عندي ميه، تلج، زبيب وسكر، وده كل اللي عندنا. على طول التلج بتاعي، هنزل بالزبيب، السكر، هنزل بشوية من المية، نجرش الكلام ده الأول. زود المية شوية وهنزل بالعناب. وهنضرب. عظيم جدا. شلموهاتنا ونبقى عملنا مشروب الجلاب. عملناه بالعناب والزبيب، شوية من المية، شوية من السكر.